في ظل أزمة الطاقة التي تعصف ببريطانيا ومشاهد طوابير السيارات على محطات الوقود في المملكة المتحدة، يلمع نجم مشروع ضخم فريد من نوعه يشكل تحديا كبيرا للمغرب أمام العالم أجمع، ويفتح للمملكة المتحدة أبوابا جديدة للحصول على الطاقة النظيفة. فما هي تفاصيل هذا المشروع؟ وهل حقا سيزود المغرب 7 ملايين منزل بريطاني بالكهرباء؟ أطول كابل كهربائي بحري في العالم. بعد الموافقة المبدئية على المشروع، يترقب العالم مد أطول كابل كهربائي بحري بالعالم، والذي سيخرج من المغرب ليمد بريطانيا بالطاقة النظيفة. وستعمل على تنفيذ المشروع شركة إكس لينكس البريطانية لإنتاج الكهرباء من الطاقات المتجددة المتولدة من الرياح والشمس، لنقلها عبر كابل بحري ضخم يمر في سواحل المغرب والبرتغال وفرنسا حتى بريطانيا، ليكون أطول كابل كهربائي بالعالم، إذ سيمر عبر 3800 كيلومتر في كلفة إجمالية تبلغ حوالي 16 مليار جنيه استرليني، أي ما يعادل تقريبا 200 مليار درهم. وقد حضرت الحكومة المغربية أرضا تبلغ مساحتها 1500 كيلومترا مربعا لتنشئ عليها مزرعة شمسية ومزرعة رياح وبطاريات تستطيع أن تنتج جميعها حوالي 10.5 جيجاوات من الطاقة، إذ سيعمل المشروع على إنتاج الطاقة على مدار الساعة. ففي النهار تنتج الطاقة النظيفة من الشمس، أما في الليل فتتولد من الرياح، في سعي لإنتاج الطاقة النظيفة على مدار الساعة. وفي حال وجود فجوات بالإنتاج، تم تجهيز الموقع ببطاريات الليثيوم أيون بسعة 20 جيجاوات على الساعة واستطاعة 5 جيجاوات. فبحسب المسؤولين عن المشروع، فإن هذه الطاقة سيتم إنتاجها على مدار الساعة دون توقف أو انقطاع، لتنقل بعد ذلك بواسطة 4 كوابل تيار خاصة بالجهد العالي المستمر، تبلغ استطاعتها الإجمالية 3.6 جيجاوات، وطول كل كابل منها يقدر ب3800 كيلومتر، وهي كابلات مزدوجة ستمر من تحت البحر متتبعة مسار المياه الضحلة من المغرب مباشرة إلى موقع الشبكة في بريطانيا العظمى، مبتعدة تماما عن شبكة المغرب الكهربائية، سواء في المغرب أو إسبانيا أو البرتغال أو فرنسا. باختصار، الطاقة الناتجة كلها ستصل لبريطانيا مباشرة، تحديدا إلى محطات الطاقة بألفرد سكوت في ديفون. ومن المتوقع أن يتم البدء في مد الكوابل عام 2025، بينما سينتهي تنفيذ المرحلة الأولى من المشروع عام 2027 والمرحلة الأخيرة عام 2029. تحصل بريطانيا بعدها على الفائدة الحصرية من مزرعة المغرب الكهروضوئية الواقعة في منطقة كلميم وادنون. طاقة مغربية لملايين البريطانيين. مشروع الكابل البحري الكهربائي الأول من نوعه بالعالم يستطيع توليد 10.5 جيجاوات من الكهرباء النظيفة الخالية من الكربون، التي ستولد طاقة نظيفة منخفضة التكلفة لأكثر من 7 ملايين منزل بريطاني مع مطلع عام 2030، ما يعني أنه مع انتهاء المشروع سيمنح المغرب بريطانيا 8% من احتياجاتها من الكهرباء. ورغم أن المشروع ليس منافسا من حيث التكلفة، إلا أنه سيلعب دورا كبيرا في مجال مشاريع الطاقة المتجددة التي تعتبر من المشاريع الكبيرة والمبتكرة حول العالم حاليا. أيضا سيتيح مشروع الكابل البحري أكثر من 10,000 فرصة عمل للمغاربة لاعتماده على الخبرات المغربية العالية في مجال الطاقة المتجددة. كذلك سيدعم المشروع دور المغرب في هذا المجال ويعزز قدراته ويدعم موارده الطبيعية، بينما ستكون بريطانيا الرابح الأكبر من المشروع، إذ سيدعمها في الوفاء باتفاقية باريس المناخية التي تعهدت الدول الموقعة عليها ومن ضمنها المملكة المتحدة بتحقيق الحياد الكربوني مع مطلع عام 2050، أي أن تعتمد على الطاقة النظيفة بنسبة 100%، وهو ما سيساعد فيه بنسبة كبيرة مشروع الكابل البحري الذي كان لبريطانيا تجربة أخرى مشابهة له، إذ أنهت مؤخرا بناء أطول خط كهربائي بالعالم امتد على نحو 720 كيلومترا بين النرويج ونورثمبلاند الواقعة شمال شرق إنجلترا بتكلفة بلغت حوالي 2 مليار يورو.
تاريخ المغرب مع الطاقة المتجددة. على مدى السنوات العشر الأخيرة كان المغرب نموذجا يحتذى به في إنتاج الطاقات النظيفة، إذ استطاع فرض نفسه كرائد في هذا المجال، حيث ترأس قائمة بلدان الشرق الأوسط وشمال إفريقيا، واحتل أيضا المركز الأول بمنطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا على مؤشر المستقبل الأخضر الذي تصدره منصة MIT Technology Review، ويضم 76 بلدا وإقليما. وعام 2009 وضع المغرب هدفا للحصول على 42% من قدرة الطاقة المتجددة مع حلول عام 2020، ليصبح هدفه بعد ذلك بلوغ 52% من هذه القدرة مع مطلع 2030. ويساعد المغرب على ذلك تمتع مناطقه الجنوبية بجو مشمس ورياح قوية، ما يجعلها ذات إمكانات ممتازة فيما يتعلق بالطاقات المتجددة الشمسية والرياحية. أيضا سعى المغرب إلى التركيز على مصادر الطاقة المتجددة بتقليص الاستهلاك 20% مع مطلع عام 2030، وذلك بعد اتخاذه تدابير لإنتاج الطاقات المتجددة شملت مستويين. الأول تضمن مشاريع كبرى مثل مجمع نور في مدينة ورزازات جنوب البلاد، الذي يعد أكبر محطة شمسية بالعالم بدأ تنفيذها على مراحل منذ عام 2016. ويتكون المشروع من 4 محطات للطاقة الشمسية بتقنيات مختلفة قادرة على توليد الكهرباء من الطاقة الشمسية. كما يمتد مشروع نور على مساحة 3000 هكتار، تحتوي 2,000,000 لوحة شمسية بإنتاج يبلغ 580 ميجاوات، يسد احتياجات 1,000,000 منزل بالبلاد بمساعدة المرايا الأسطوانية والمرايا شبه الأسطوانية الطويلة التي تستطيع تتبع مسار الشمس لتضمن إنتاج الكهرباء ل7 ساعات بعد غروب الشمس. أما محطة نور 3 فتعتمد تقنية الطاقة الشمسية الحرارية، حيث تحتوي برجا حراريا شمسيا وهيليوستات يعمل على عكس أشعة الشمس على نقطة محددة. بينما تعد نور 4 أول محطة بتقنية الألواح الكهروضوئية، حيث تنتج الكهرباء من الإشعاع الشمسي الذي تستقبله من خلايا موصلة للتيار. مشروع الكابل البحري الكهربائي قفزة جديدة للمغرب، سيترك من خلالها بصمة في مجال الطاقة المتجددة، ويعزز الشراكة الاقتصادية بين المغرب وبريطانيا التي تسعى إلى منافسة شراكة المغرب مع الاتحاد الأوروبي وتوطيد علاقات لندن والرباط الاقتصادية والأمنية والعسكرية. فهل سينجح المغرب بمنح الطاقة لملايين المنازل البريطانية؟